عسلامة مدام. باش نفسر لك اليوم الميثود نتاع شنو. أول حاجة عملت بريزونطاسيون باوربوينت. أول حاجة الميثود دي شنو trajectoire de méditation récente de la pose de travail successive. C'est le chemin réellement emporté par une pièce entre deux postes de travail. معناها مثلا أنا عندي برودوي بي A يتعدى من بوست A C، عندي برودوي بي 2 A B C. هكا التراجيكتوار يتعدى من A لل B هذاكا يتسمى شنو. الآخر كذلك من B لل C. باغ اكزومبل كيما الاكزومبل اللي عطيتهولنا هاكا من A لل B، من B لل C ولا من A لل C. وهكا لكل بوست ترافاي اسمها نو. الأ بوست ترافاي، البي والسي هذيكا نو يتسمى. لوبجيكتيف تاع الميثود هذيا هي أول حاجة ابروش لي ماشين كو سون بلوس أون ريلاسيون، لي ماشين اللي عندهم أكثر علاقة بين بعضهم واللي تقربها باش تخلي البوست هذيكا تنجح. تمثل الميثود هذيا لي زيتاب نتاعها. أول إيتاب هي كونتيفي ترافيك، دوزيام إيتاب كلاسمون دي شينو كوفيسيون et le coefficient de flux, implantation théorique sur cercle l'implantation pratique. باش نتعدى لابليكاسيون اللي مديتها لنا. عطيتها امبلانتاسيون تاع اوجين انيسيال، قلت لنا اللي البوست دي اللي هي البوست معناها امبورطونت ما يلزمنيش الامبلاسمون نتاعها يتبدل، عندها دور معناها باش تكون الميثود باش تخدم على لي بوست هذوما الكل. اللي باش تمثل في اول ايتاب معناها قبل كل شيء هذوما اللي الدنيا عطاوهم لنا لي ماشين، كل ماشين وشنو الخدمه نتاعها، مثلا كي ماشين ا والبي والسي، كل برودوي الكام نتاعو على قداش من ماشين يتعدى. البي A من A حتى ل A B D E G، و لو بروغرام دو برودكسيون ثما بيس باغ بانيي ولا بانيي باغ موا. باش تكون نحنا اول ايتاب تاعنا كونتيفي ترافيك باش تكون بارابور لبيس بانيي باغ موا. باش ناخدو التابلو اول حاجه في الاناليز دو ترافيك باش تكون دو فيغ، باش تكون لي بوست الفوقاني من A حتى لهاش، وفي الليني من هنا باش تكون ديكرواسون ضغط ديكرواسون باش تكون من هاش حتى لأ. باهي باش نبديو احنا من الأ لهاش ونشوف مثلا شنو قداش عندي من برودوي يتعدى من الأ لهاش. نجي نرجع للتابلو الاولاني نتاعنا، التابلو الاولاني ما نلقاش عندي حاجه من الأ لهاش في حتى برودوي. هذاك علاش نمشي نشوف البوست من بعد ونشوف بارابور من كل بوست من A للجي، ما نلقاش من A لإف من A لأو. شوف من A لدي نلقى عندي 170. منين جات 170 نمشي نرجع نشوف البرودوي اللي عندي، نلقى عندي باغ اكزومبل البرودوي بي 2 عنده من A لدي، وحنا قلنا كونتيفي الترافيك شنو نعملو بارابور بيس بانيي باغ موا. عندي 100 اللي هي قدامها، ومثلا بي 5 من A لدي 70، 100 مع 70 جينا 170. دونك نحط 170 لاني نفس الديمارش بالنسبه لأ بي. نرجع لهنا نفس الديمارش أ بي عندي 200، ما عنديش أ بي في بلاصة واحدة أخرى 200. باهي باش نعمل لانترسيكسيون مع الدياغونال من أ ل أ، ونعمل خط لهنا من أ للبي، من البي للبي، من السي للسي، ونعمل خط من هنا باش تكون لنا هذه 370 من جهة باش تكون هي السوم دي ليني 170 مع 200 هذوما الكل 500 مع 200 125 825 السوم تاع ليني. والزيرو منين جاء السوم دو كولون الزيرو، ما عندي حتى شيء حتى شيفر هنا السوم دي كولون. باغ كونتخ لاني عندي 625 مع 200 جات 825. نقعد نعمل ديمارش باغ بوست، كل اناليز ترافيك باغ بوست. عاد من بعد باش نعمل لامبلانتاسيون نتاعهم تاع تيوريك باش تكون على السيركل. باش نعمل لامبلانتاسيون نتاعي نحط لي بوست نتاعي A B C D E F G H باش نحطهم دون اوردر، وباش نعمل اللين اللي بيناتهم. اما شكون اللين بيناتهم باغ النومبر دي بيس باغ النومبر تاع الباني باغ موا. مثلا هنا انا باش تكون عندي ايشيل، باش تكون عندي ايشيل باش تكون عندي مثلا النومبر دو باني اكبر من 450 باش تكون غرا، والاقل منه اكبر من 190، ومعناها ديت هكا متقطع اقل من 190. مثلا من الأ باغ اكزومبل من البي من البي من سي للبي، من سي للبي عند 625 اكبر من 450. دونك شو يكون غرا. نعمل امبلانتاسيون من الأ للبي باغ اكزومبل 200 باش تكون متوسط، ومعناها نسيت شو معناها باش تكمل هكاكا معناها الليزون بينات كل لي بوست الكل. باهي حسب ما راح درنا على السيركل اللي ثما برشا معناها تقاطعات بين لي بوست انترسيكسيون بيناتهم. انا يلزمني مثلا نبدل لامبلاسمون تاع لي بوست باش تكونش عندي برشا معناها برشا مانيبيلا معناها برشا مشي وجاي. هذاك واش قصدي. هذاك علاش مثلا لاني عندي بوست بي نجم انا بوست بي عندي ليزون بالاو بالاف بالسي، نجم الاف نجيبها لهنا باش هذايا التراجيكتوار بين البي والاف يعمل تقاطعات مع دي لهاش ودي للجي، ونجيب السي من هنا. ونجم انا عندي ليزون مع دي للهاش، نجم مع الجي والهاش نجم نجيب الجي والهاش من هنا، والاو دو نخليها اللي باش يولي ليزون هكا. بدلت البوست لومبلاسمون تاع لي بوست
حطيت البي والسي والأ، بدلت البلاسمون نتاع الإف والسي والجي والهاش والدي، وباش نعاود نفس الديمارش بالنسبة نعاود نخدم على التابلو هذا. أي حاجة عندي من هنا باش نخدم عليها، نفس باش نعمل امبلونتاسيون من الأول وجديد ونكمل هكا بارابور الشيما الأولاني والثاني. قللت معناها من الانتراكسيون بين معناها في التراجيكتوار باش تكون معناها باش تنجح، قربت البوست اللي عندهم ليزون أكثر. بعد باش نتعدل مي كاري، كيفاش نعمل مي كاري، كيفاش نعمل لومبلاسمون تاع الماشين. قلنا أول حاجة الماشين دي ما يتبدلش لومبلاسمون نتاعها، خاطر الماشين لازمها تحط في السونتر، ما يتبدلش لومبلاسمون نتاعها هي الماشين دي. دونك بارابور باش نبدا بالماشين الفلانية اللي باش نحطها في السونتر، هي الماشين اللي عندها أكثر غولاسيون مع لي بوست الآخرين. جي نشوف لهنا نلقى بي عندها برشا غولاسيون، 1 2 3 4 5. هذاك علاش البي باش نحطها في السونتر. نشوف اللي من بعد شكون اللي من بعد، نشوف الأو عندها 4 باش نحطها بجنبها، السي عندها 2 وانتي ماشي. أنيهم اللي ماشيين اللي عندهم غولاسيون أكثر، معناها اللي عندهم نمشيو دوغدغ ديكرواسونت اللي عندها أكثر غولاسيون مع الماشين الآخرين. هذاك علاش نحطو الأولانية بي من بعد الأو من بعد السي، نحطو هذيك أول وحدة في السونتر خاطر ما يتبدلش البلاسمون نتاعها. بعد نحط الأ الإف ها جي خاطرهم هذوك عندهم غولاسيون وحدة بركة وعندهم أكثر غولاسيون مع الدي. وبعد نعمل الانترسيكسيون نتاعهم بيناتهم الفليشي بينات بعضهم، غولاسيون اللي تربط كل واحدة. في الاخر بالكل بعد ما عملنا هذه ميكانيك باش نعملو امبلونتاسيون براتيك. قلنا البوست دي ما تبدلش لومبلاسمون نتاعها، باش نحطو الاو ونحطو البي في السونتر بجنب الاو والسي، باش نحطو من اللوطا البوست هاش والجي. باغ الا طلعني الفوق خاطر عندها غولاسيون بالبي، خاطر منجمش نربط انا الأ من هنا للبي خاطر عندنا بوخت بيناتهم منجمش نربطها. هذاك علاش انا عندنا الأ الفوق والاف والبي عندها غولاسيون بينات الاف والبي، هذاك علاش الغولاسيون نتاعها ضعيفة، هذاك علاش استغنينا عليها وحطيناها وحدها اللوطا لهنا. هذيك هي الميثود. ميرسي بوكو.